زعما يجي نهار وتصلح بروبو. عسلامة ومرحبا بكم في دروما ساينس وبلو بريسيزمون في ساينس مياب. اليوم باش نحكيو Artificial intelligence. Artificial intelligence. Artificial intelligence. Artificial intelligence. Artificial intelligence. اي ها باش نجيب جديد. طريقة مختصرة وسيفون ديفينيسيون تاع ويكيبيديا، الارتيفيشال انتليجنس هي القدرة نتاع التكنولوجي انها تتعلم من غلطها وتتصرف بذكاء وخباثة. كي نحكيو على الانتليجنس ارتيفيسيال كلنا يجي في مخنا فيلم هور باغ اكزومبل ولا سيري نتاع الايفون. اللي صحيح هما ديزانتيليجنس ارتيفيسيال اما ماهم الا المظهر البراني ومظهر التسويقي نتاع الحكايه، على خاطر فما ديزانتيليجنس ارتيفيسيال اقوى واصعب وبلو كومبليكي اما ماهمش معروفين برشا. كيما قلت لكم الحاجه الباهيه في السيونس اذا كانك ماكش مقتنع بريزولتا نتاع اكسبيريونس معينه تنجم تعاودها وتتاكد، وهذا اللي عملوا فيسوس في السيري نتاعو مايند فيلد. فيسوس عاود عمل له تيورينغ تيست. التيورينغ تيست يتمثل في انه تجيب عبد وتخليه يحكي مع انتليجنس ارتيفيسيال وبعد تساله وتشوفوا اذا كان شلق باللي هو كان يحكي مع الانتليجنس ارتيفيسيال ولا عبد بالرسمي. اذا كان قال لا كنت نحكي مع عبد عادي معناها الانتليجنس ارتيفيسيال نتاعنا قويه وعديتها عليه، واذا كان قال لا تي ظاهر بيسي اللي نحكي معاه معناها مازالت الانتليجنس ارتيفيسيال نتاعنا لازمها شويه خدمه. بريف فيسوس جاب 4 نساء وقال لهم ورا كل ريدو فما راجل وكل واحده تختار شكون الراجل اللي تخرج معاه في ديت سويفون لي ريبونس على الاسئله نتاعها ليلو. معناها المراه تسال سؤال وكل واحد ورا لي ريدو يكتب الريبونس نتاعو وبعد هي انطلاقا من الاجوبه هيكم تختار انه الراجل اللي اقرب لها. بيان سور ورا لي ريدو فما زوز رجال بالحق وواحد انتليجنس ارتيفيسيال. دونك المراه بدات تسال سؤالات جون شنو طيب العشاء، كيف انه ستيلك في اللبسه، كيف انه بدنك، اسكو تعرف تشطح ولا لا، شنو هي الحاجه اللي تقلقك وغيره من السؤالات. والريزولتا كان بيزار على الاخر، بيزار على خاطر 3 حاجات. الحاجه الاولى انه ما فما حتى مراه شلقت باللي هو غوبو، معناها الانتليجنس ارتيفيسيال لنا سلكتها في تيورينغ تيست. الحاجه الثانيه 2 على 4 من النساء اختاروا انه يخرجوا في ديت مع الروبو. والاغرب من هذا الكل انه الانتليجنس ارتيفيسيال اللي استعملناها ولا الروبو اللي استعملناه اسمه كليفر بات موجود في انترنت وغراتوي وماهوش اكثر انتليجنس ارتيفيسيال افونسي والا اكثر انتليجنس ارتيفيسيال كومبليكي، فما ما اقوى منه وما خير منه. باش نفهموا الوضعيه بالباهي لازمنا نعرفوا اللي الانتليجنس ارتيفيسيال ما بداتش من اليوم، الحكايه قديمه على الاخر، معناها الكونسيبت والفكره قديمه، اما احنا باش ناخذوها نقولوا بدات من 1950. هي ما بداتش من 1950 اما باش ناخذوا لوريجين دو روبير نتاعنا من 1950. دونك خلي لكم اللين في الديسكريبسيون على التايم لاين نتاع الانتليجنس ارتيفيسيال. اعملوا طلب. عام 1950 الان تيورينغ قدم لنا ارتيكل سيانتيفيك اسمه Computing Machinery and Intelligence اللي حكى فيه على تيورينغ تيست. بعد 6 سنين من الارتيكل هذايا بدات الانتليجنس ارتيفيسيال تولي حاجه متداوله برشا وتتشهر بشوي بشوي. اول ضربه قويه للانتليجنس ارتيفيسيال كانت عام 97 وقت اللي اي بي ام عملت لنا اول انتليجنس ارتيفيسيال غلبت اقوى جوار نتاع تشيس في العالم. ويجي نقول لك الامبورطونس نتاع الحكايه. الحاجه الاولى انه تشيس معروفه انه فيها برشا تقديم مخ وذكاء استراتيجي. 2 انه الانتليجنس ارتيفيسيال هذه تنجم تتخيل تقريبا 200 مليون بوزيسيون بوسيبل في السكوند. اما تقول لي 200 مليون بوزيسيون كيفاش؟ هو التشيس بورد فيه كان 64 كارو. اي غادي وين تجي القوه؟ على خاطر الالغوريثم يعمل الديسيجن تري ويحسب توت لي بوزيسيون بوسيبل نتاع تو لي كو بوسيبل. معناها اذا كان في الوقت هكا فما 2 كو بوسيبل يحسب اذا كان هو يعمل هكا انت شنو تنجم تعمل، كان هو يعمل هكا انت شنو تنجم تعمل، وكي انت تعمل حاجه من هيك مزوز هو شنو ينجم يعمل، شنو انت تنجم تعمل وشنو هو ينجم يعمل الى اخره، باش يعرف هو انهي من لي 2 كو بوسيبل الاولانيين اللي خير له. دونك الالغوريثم ينجم يعرف بريسك من اول البارتي شنو باش يصير بالضبط. دونك هكا صنعنا اول انتليجنس ارتيفيسيال غلبت اقوى جوار نتاع تشيس في العالم. دونك هيك كان عام 97 ووقتها الانتليجنس ارتيفيسيال قاعده تتطور وتتقدم لين في عام 2016 شركه ديب مايند اللي شريتها من بعد جوجل قدمت لنا انتليجنس ارتيفيسيال اسمها الفا جو اللي غلبت اقوى جوار نتاع جو في العالم. اي باي باش تقول لي واتس ذا بيج ديل، ما عملنا انتليجنس ارتيفيسيال غلبت اقوى جوار نتاع تشيس. الجديد انه جو جو كومبلكس على الاخر واكثر من تشيس برشا، على خاطر اذا كان في تشيس في كل ايتا جوار عنده 35 موفمون بوسيبل، في الجو عنده بريسك 250. في الجو عندنا بريسك 10 قوه 761، معناها اغزر الفرق. اذا كان ما عندكش فكره قديش لي نومبر هذوما كبار يجي نقول لك اللي لونيفير نتاعنا بكله بفازات وبليت وناس والجالكسي نتاعو في كان 10 قوة 80 اتوم اكهو. تخيل انت قديش لي نمبر هيكم كبار. 10 قوة 120 في تشيس و10 قوة 761 في الجو. بيان سور الالغوريثم ماهوش باش يوصل للنمبر هيك، اما باش يعمل لو ماكسيموم نتاعو باش يوصلك للريزولتا اوبتيمال. معناها كي نعملوا انتليجنس ارتيفيسيال تغلب اقوى جوار نتاع جو في العالم، معناها بالرسمي بيج ديل صاحبي. فما برشا انواع نتاع انتليجنس ارتيفيسيال. فما السب هيومن اللي نجموا نقولوا عليه اقل من اغلبيه العباد في الذكاء. فما سترونج اي اللي يغلب اغلبيه العباد كيما لي زالغوريثم اللي يفهموا ويقراو لي زيكسبرسيون فاسيال. فما سوبر سترونج اي اللي يغلب الناس الكل في دومين معين كيما ديب بلو نتاع تشيس والا الفا جو نتاع الجو. بور لو مومون فما بليزيور روبو فيهم انتليجنس ارتيفيسيال كيما صوفيا اللي قالت اي وانت تو ديستروي هيومنز، كيما سيلفيا اللي كي تسالها اي سؤال تنجم تجاوبك عليه كيما اي عبد اخر ينجم يجاوب،
وكي سالوها شنو احسن فيلم عندك قالت 2001 A Space Odyssey. وكي سالوها شنو حكايته الفيلم بدات تحكي على حكايته. الفازه فيش انها ماهيش بروغرامي انها تجاوب على سؤالات كيما هكا، معناها جوست تتذكر وتتعلم من اغلاطها. ولنا يدخل تيرم جديد اسمه الماشين ليرنينغ، كيما اسمه هو الاي اي نتاعنا كيفاش يتعلم ويتطور بالاكسبيرينس. معناها كان نجيب الاي اي برشا تصاور نتاع كراهب وتقعد تقول له هذوما كراهب، بالوقت باش يتعلم ويولي يعرف لي كاركتيرستيك نتاع الكراهب. وكي تجيب له تصويره اخرى نتاع كرهبه يقول لك صاحبي اي كرهبه هذا. ولا كي فيسبوك ما يخليكش تهبط نيودز سي ترافيغ الانتيليجنس ارتيفيسيال والماشين ليرنينغ شلق اللي هما نيودز والا صور خادشه للحياه. نعطيو اكزامبل يفهموه كان توانسه. قولوا انت راكش في الدار وعندك روبو، يا اخي جاتك الروبو وقالت لك باهي اليوم في البروجرام طيب وشكشوكه كيفاه تحبنا نعملوها الليله؟ نعملوها بالواقفه. اي باهي تو طلعنا ليك سما كيفاش نعملوها تو؟ نعملوها بالواقفه. اللي حبيت نقوله انه الانتيليجنس ارتيفيسيال نتاعنا تتعلم بالوقت، دونك لازمنا نعرفوا شنو نعلموها بالضبط. فما انتيليجنس ارتيفيسيال سيبتها مايكروسوفت في تويتر اسمها تاي تويتس، اللي ملول كانت ناس ملاح وكل شيء، اما بالوقت وقت اللي العباد ولات تبولد عليها وتعلم فيها في حاجات خايبه جون ياسر خايبه، ولات ياسر راسيست، ولات تقول في حاجات بيزار ويخوفوا، اللي خلات مايكروسوفت تطلب السماح وتوقف الكونت لبيريود معينه. اليوم افيك الانتيليجنس ارتيفيسيال عملنا دي الجوريثم بور تو لي غو. كيما فما هارولد اللي اول مره يسمع كلمه نحبك كانت مع عند مونيكا، اللي هو يعرف صحيح اللي هي انتيليجنس ارتيفيسيال لما كان يقول اللي هي اثرت فيه وخليته يحب الدنيا وما عادش ديبريمي، واللي كان يقول اللي يمكن فما ملايين عباد عندهم بريسك نفس المونيكا اما تقعد هو الفيرسيون نتاعو سبيسيال، وكل واحد عنده الفيرسيون سبيسيال نتاعو من مونيكا. وكي سالوه قالوا له اذا كان جيت نجم تعرس بها قال لهم ايه مونيكا تخليني ما عادش ديبريمي. كيما فما اي تصنع لنا موزيكا، كيما فما اي تحلم وتصور شنو حلمت، حاسيلو هكا وصلنا للسؤال الناس كل تسنى فيه، اسكو باش يجي نهار من نهارات والانتيليجنس ارتيفيسيال تدمر العالم. فما عباد كيما راي ان ساينتيفيك امريكان قال اللي السنجولاريتي ما تخوفش في حد ذاتها، مو بلوتو استعملنا نحن للانتيليجنس ارتيفيسيال، معناها تو ديبون منا احنا. قلنا يا جماعه السنجولاريتي اللي يحكي عليها راي ماهيش السنجولاريتي نتاع البلاك هول، مو بلوتو الوقت اللي باش يصير فيه قفزه للانتيليجنس ارتيفيسيال اللي باش تتجاوز الذكاء البشري برشا. اني نراه حكايه ريلاتيف برشا وفيها بوكو دوتر فاكتور، مي بون حسب كلام راي قال انه منا ل 2045 نجموا نوصلوا للسنجولاريتي، يولي عندنا دي روبو قويين على الاخر ويفوتوا الذكاء البشري نتاعنا برشا. فما زاده اللي يقول البطاله باش تكثر على خاطر باش يولي عندنا دي روبو اللي ما يمرضوش وما يتعبوش وما يحبلوش، والا على خاطر ينجموا يوليو ثقيل برشا ويحتلوا العالم وكل لغه تيوري كومبلو وكل شيء. فما زاد عباد اخرى اللي ترى الانتيليجنس ارتيفيسيال هذيا ما فيها حتى ريسك وجايه باش تعاوننا كعباد، تعاونوا تذكر المرضى باش ياخذوا دواهم بار اكزومبل، ولا تعاون لي زانديكابي، ولا تعاوننا باش نشلقوا بمرض جايه والا خطر جاي. هذاك علاش الريوس الكبار كيما ايلون ماسك وستيفن هاوكينغ وديريكتور دو ريشيرش نتاع جوجل ولي فونداتور نتاع ديب مايند و150 راس اخر كبير من جامعات مختلفه كيما كامبريدج اوكسفورد هارفارد وام اي تي عملوا قاعده سمباتيك وخرجوا لنا الحاجه هذه اللي حكيوا فيها على الحاجات الباهيه نتاع الاي اي والحاجات الخايبه وكيفاش نجموا نتفاداوها وناخذوا احتياطاتنا. معناها برجوليه يا جماعه ذوما ما قصروش وخرجوا لنا حاجه لوكس اللي باش تقعد في التاريخ. بغيت اللي حبيت نقولوا انه فما عباد يراوهم اختر وفما عباد يراوهم لا وفما عباد ما يراوهمش جمله، دونك قول لنا انت في الكومنتير كيفاش تراهم. هكا وصلنا لاخر الفيديو، كان عجبتك ما تنساش باش تحط جيم وتبارطاجيها مع اصحابك، تعمل ابوني كانك مش ابوني بيان سور، وتتبعنا على الانستغرام ولينا نهبطوا كل فازات وكل شيء. علي ابيانتو.